السلام عليكم، يا هلا ورحب بالشباب، يا هلا ورحب برجال، هلا بالمعلمين وهلا بالخواجات وهلا بالبشوات. صلوا على النبي. اليوم طبعا الهوا يا اخوان بلفح لفح، تمام؟ والسمور اول مرة أكبر بتاخر. تحدي راح تشوفه اليوم مع اكبر اثنين معلمين، تحدي كبير بين اثنين معلمين. بدك تفهم الموضوع وتركز معي، والحكم ببين اليوم بالليل، ماشي؟ افهم الحكي مزبوط. like share وفزعة. تحدي بين فارس السمهوري وبين عمر ابو انس. شوف انت التحدي وركز بالحكي. قاعدين بالمزرعة نتسلى بهالحمامات ومنكشكش طبعا كالعادة يا سادة. هاي. برن عمر ابو انس على فارس السمهوري، بنتحدث. عمر ابو انس بتحدى فارس السمهوري، وفارس السمهوري بتحدى عمر ابو انس. شو القصة؟ كيف الحكاية؟ كيف ركبت؟ ما بعرف، تسألنيش. الآن اللي بده يحكم بالموضوع مين؟ المتابع. اللي بده يحكم بالقصة المتابع، والحكم النهائي بده يكون اليوم الساعة 11. يا إما فارس السمهوري بيخسر التحدي، يا عمر أبو أنس بيخسر التحدي. ماشي؟ أعطيني like وأعطيني share من عندك، share لي على الصفحة، share. الصفحة محظورة ولي كم يوم مش فاتح منها. يا أخي أنا من وين فاتح؟ باين بالطيور؟ فاتح منها؟ تمام، 100%. قديش معاي؟ طيب ما أنا لي كم يوم مش فاتح. ركز معاي بالحكي وشوف شو اللي بده يصير الآن. أبو أنس، أبو أنس، أعطيني بس، أعطيني share عشان إيش؟ أعطيني share، أعطيني share. جيب لي أبو أنس على ال live، جيب لي عمر أبو أنس على ال live، بده يحضر ويشوف بعينه. أبو أنس بدك تحضر وتشوف بعينك. هسا أنت دخلت دخلة مع فارس سمهوري مش قدها. هاي أنا بحكي لك، أنا شايف وقاعد. جنان رسمي اللي عمله، جنان رسمي. ابصر اخوي share حموده ولا لا؟ شوف لي عباية من الاسطورة share، عباية من الاسطورة في عليها مشاركة. ماشي يا اخي، انت عارف شو اللي بيصير هون؟ ولا تعليق ولا تعليق من كتر ما هي محظورة، ولا اي تعليق على الصفحة يا زلمة. شباب 100 شيخ معنا، بس اعطيني التعليقات من عندك. هاي معك عمر ابو انس. اجى ابو انس. كمان. اجى ابو انس، صلي على النبي. انا بدي احكي الموضوع بحضور ابو انس. هاي فارس السمهوري اقول لك، هاي بدي اقعد هيك، ها افهم علي، افهم. خلينا احط التلفون، خلينا احط التلفون، خلينا نفهم الموضوع. احنا شو كنا قاعدين يا فارس؟ قبل شوي جيت. بنكشكش بالحمامات. مزبوط؟ نعم. ضيعت لنا نص الحمام انت اليوم. نعم. الحمد نعم. لله. نعم. صلي على النبي. عليه الصلاة والسلام. رن عمر ابو انس على السمهوري، بنحكي تلفون كالعادة يعني كل يوم. قال له انا بدي اتحداك يا سمهوري. هسا الموضوع اللي صاير انه ابو انس لعب بالنار، ابو انس لعب مع الرجل المتخفي، الرجل الغلط. لعب مع الرجل الغلط. اصحى. انت اصحى. بتلعب يا ابو انس، بس لعبت مع الزلمة الغلط. بدك تنتبه. والمتابع اللي بده يحكم اليوم، الحكم بده يكون من المتابع، والساعة 11 الليلة. طب وينه، وينه هو؟ بس خايف يطلع. ابو انس خايف. وريني حالك. علق علق اشوفك. جيبوا لي اياه يا اخوان بتعليق. نايم نايم. جيبوا لي اياه بتعليق. نايم. جيبوا لي اياه بتعليق. جيب لي اياه. ال live نار يا بيا. ال live نار. 150 على راسي. هسه بدي ابلش دقيقتين بس، نعمل like و share. امانة الله، امانة الله، من بعد اللي صار انه فارس انجن، فارس السمهور انجن رسمي. قال لي بما انه بده يتحداني بدي اورجيه مين اللي بيعرف بالحمام، وبدي اثبت له شو يعني الحمام. هاي معك المختار الدجاني. اوه هلا بالشيخ جمال. علما انه بردانين وبدنا نروح، بس انت اللي كبرتها، واذا ما كبرت ما بتصغر معلم. والله العظيم ما في نية انها حمام تنزل. اذا ما كبرت ما بتصغر. حتى ابو محمد قال له شو بتسوي يا فارس؟ والله ما في نية حمام تنزل اليوم. اللي صار كبير، انت اللي دخلت حالك بهاي المتاهة. واللي بده يتحدى هاي الحارة مين قدها. اللي بده يتحدى بده يكون قد التحدي معلم. لك يا بطل، يا بطل عليك يا فارس. وانا ابو شهاب اصحى. ابو شهاب هون وابو النار هون. اصحى. هاي ابو شهاب قاعد وابو النار على ال live. ابو انس، والله يا ابو انس المتابع لا يحكم، لا انت ولا فارس. المتابع بده يحكم على الحمامات اللي بدهم ينزلوا. اذا بنزل اول اثنين يا ابو انس، اول طيرين بنزلوا، اول طيرين انا بدي انقيهم، مش انت نقيت الحمامات؟ بقول لك انا اليوم جاي، ايش جاي تعمل يا ولد؟ شر الله. لا جاي نشوف التحدي بقى. تعال شوف الحمام على الواقع. فيش بيع وشراء، حمام ما بدنا نبيع ونشتري، افهم علي، لا بدنا نبيع ولا بدنا نشتري، هاي الحمام مش للبيع. لك شو هاي حمام صبابة. هاي اخرها يا ابو انس، انا ضعيف في الحمام. هذه الكلمة اللي حكيتها بدك تتحمل مسؤوليتها لفارس. هاي اخرها يا ابو انس، انا ضعيف في الحمام. الرجل المتخفي، انت ما بتعرف فارس، فارس كان يمزح معك كيف البوريني كان يمزح مع اللحام امبارح. قديش بعنا من المزرعة؟ 300 250. بدي اوريك 50 حمامة، بدي اخليك ابو انس هسه تيجي تقول بدي اشوفهم على الواقع. اول طيرين بدهم يطلعوا بدي اخليك تعرف في الحقيقة شو الحمام. بس معكاش كثير، معك 200. 200 على راسي معلم. باللي يخلي لك اولادك like و share. like فيش like. امان الله تحط like للمنشور، الصفحة محظورة، بدها like وبدها فزعة والحكم من المتابع. طيب ايش بصير لما بعطوك like للصفحة؟ لما يعطيني like بتفاعل المنشور وبطلع. يعني بدون like بروح البلاغ؟ بتروح البلاغات، بس هيك من هون. بتعرف لو يحطوا like، يعني 48 واحد حاطين like، بتعرف لو الكل يحط like بطلع المنشور. يا اخوان الموضوع بدنا نفهمكم اياه كالاتي، حط like بس، حط like، حط like، خلي المنشور يطلع. 220 معلم. بدي احكي، بدي ابلش، بدك تفهم شو التحدي. التحدي اللي صار والله بحكي مع اصحابي بقول لك ايه بين المعلمين. ايش بدك تجيب؟ ايش بدك تعمل؟ بدي احكي مع اصحابه. والله لا احكي مع اصحابي. خايف يعني كنا بقول له تضربك على الفوكة. ماشي يا ابو جبريل. اذا انت بتحكي مع اصحابك، فارس برن على اصحابه. اذا انت عندك خلايا نايمة وطلعت هون، لسه ما ورجاك الخلايا النايمة، ما ورجاك اصحابه السمهوري. ابو انس، ابو النار تتحدى ابو شهاب، ابو النار بتحدى ابو شهاب، عمر ابو انس بتحدى فارس السمهوري. والله يا ابو انس انه انا لا بصفك ولا بصف السمهوري، انا يعني حتى حكم ما بيطلع لي اكون الحكم، راح يكون الجمهور والمتابع. بدي اكبر عدد ممكن يكون على ال live بهمة الرجال للصفحة، واكبر عدد ممكن اشوفه للتحدي الكبير. والحكم المتابع الان راح اصور اول طيرين واصور الحمامات، وبتيجي يا ابو انس الليلة، الليلة بتيجي على 11 نفتح live، شوف الحمام، بتشوف الحمام بعينك، واللي بده يحكم عليها الجمهور. يا بيحكي فارس السمهوري اللي ربحان، يا بيحكي ابو انس اللي خسر. والعشاء ما بعرف عمين، الحكم بنقي. يا عمر بالله اذا الحمامات زي ما بتحكي العشاء حق خبيزه الا احكي مع الله والخفي. بقول لك ابو انس، انا شفت حمام وربيت وبعت واشتريت، تعرفش، بس الحمامات اللي نزلات الان انت ما ربيت زيهم. اصحى، انت ما ربيت زيهم والله، نايم ولا شفت زيهم. ارجع نام ابو انس، ولا راح تشوف زيهم. اصحى، دير بالك، انا مالي دخل، اللعبة بينك وبين السمهوري. امان الله like يا اخوان، وانت اللي تحكم. بالله عليك تحط like واحكم بين فارس وبين عمر ابو انس. معك 160 like يا بي، 160 like يا رجال، معك 250 share. اهلنا وناسنا وفزعتنا وعزوتنا، بس 160 like؟ معقول؟ يا عيب عزلم. هسه بدك تشوف 500 like و500 مشاركة هسه الان. 8 مشاركات و160 لا like. بالله عليك تحط مشاركة. 70. معلم. حط مشاركة وحط like. هذا ال live بدي التاريخ يحكي عنه، بدي كل المواطن والشعب العربي يحكي عنه. بدي 500. الموضوع كبر، الموضوع كبر، الموضوع كبر بين فارس وابو انس، وانت اللي بدك تحكم. خش اشوف لي التعليقات، شوف لي التعليقات، شوف لي التعليق. الموضوع كبير شباب، الموضوع كبير، وانا بدي الناس تحكم، ما بدي اثنين وثلاث يحكموا، بدي الناس اللي تحكم، بدي الناس هي تحكم بين فارس وبين ابو انس. انا محايد بين العقيد المعلم ابو النار عمر ابو انس والعقيد ابو شهاب. شكلين ما بحكي فارس. شكلين ما بنحكي ان شاء الله، شكلين ما بحكي. معك 300 يا ابيها. 300 ابلش. ابو انس نايم ولا مش نايم ابو ابو انس على ال live بهمني، عمر ابو انس على ال live. نايم نايم. قبلت التحدي ولا تنسحب؟ بالله عليكم منشل عمر ابو انس يا شباب. صلي على النبي قبل لا بلش. ابو انس انا بقول لك انسحب. قبلت التحدي ولا بدك تنسحب؟ معاك قبل لا ابلش. ها بدي اقوم بسم الله وعلى بركة الله. يا اخي نفسي اعرف التعليقات ليش بتطلعش عندي. ثائر ابو خيشة، ابو خشبة، ابو كبة، ابو كبة على راسي. شو التحدي؟ ما حدا فهم اشي. معلم التحدي كالآتي. ها هاي بدي اقوم ابلش قبل احكي للناس تفهم، عشان في ناس دخلت جديد. التحدي كالآتي. فار عمر ابو انس قال له يا فارس انت ما بتعرف بالحمام وما عندك حمامات حلوات بالمزرعة. فارس السمهوري قال له يا ابو انس انا بدي اطلع حمامات انت ما ربيتهم، او انت بدك تحكي عليهم انهم حمامات حلوات وتغير رايك، بدي اخليك تغير رايك. قال له بتحداك اذا بتخليني اغير رايي، او اذا في واحد يحكي عن هاي الحمام حلوة. هسا عمر ابو انس وفارس اتحدوا بعض. قلت له انا نطيت، بدي اخلي الجمهور هم اللي يحكموا على الحمامات اللي بدهم ينزلوا. المتابعين بدها تحكم الحمامات هاي اللي بده ينزلها فارس، في منها ولا حلوة برأي فارس السمهوري وبرأي ابو انس. هسا هون الناس بدها تحكم والناس بدها تحكي، بس انا بحكي لابو انس انسحب قبل لقوم ابلش. حميد فرح على راسي، الدجاني بظهري، وبلال ابو سن اليوم فازع. اوهو بلال ابو سن، المعلم بلال ابو سن على راسي يا بلال. هسا بدي اقوم، قبل لا اقوم تنسحب ولا لا؟ ابو انس هاي قول له يا سمهوري، هاي احنا بننصحه. لحد الان معك تنسحب، معك فرصه تروح، معك تنسحب الان، في مجال تنسحب ولا لا؟ انا مسامحك. ايش ايش يا سمهوري؟ انا مسامحك. هذا الضوء مش عارف كيف اصور عكسه ولا قباله. احكي لي انا هذا هو متحرك. خلص هيك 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 الصورة واضحة. معلم ابو انس حاب تنسحب قبل لبلش؟ يا زلمة ليش ملثم فارس السمهوري طالع تطمس؟ عامر الحلوب امير على راسي. يا ابو انس حاب تنسحب؟ السمهوري قام وهيني قمت ومحمد جاهز. تنسحب ولا ايش؟ ابو انس قال لي نزل لي كل الحمام النخب، قعدنا يمكن حوالي ساعه يفرز، يقول لي هذا حلو مش حلو، هذا حلو مسود اسود، انسى مفاجأة. ابو انس تنسحب ولا لا؟ ابو انس انا بحكي لك تنسحب ولا لا؟ يا ابو انس ابلش بدك تنسحب؟ انا بحكي نسحب، نزل نزل خلينا نشوف. دقيقة يا بلال دقيقة بس والله اشوف عمي. كلمة ابو انس، بدي اشوف تعليق عمر ابو انس. والله يا عمي ابو انس عنده عن جد خلايا. ابو انس تنسحب ولا لا؟ قبلت التحدي ولا بدك تنسحب؟ هاي قدام الناس، هاي 350. بدك تنسحب؟ فارس اقوى بالمعلمانية للامانة. مين هذا اللي كاتب؟ مراد ملحم. يا حج هسه هو بس كيف هو بده ينسحب وهو مش شايف الحمام؟ طب بس أخوي. يشوف الحمام. لا قبل ما يشوف، ما اذا شاف الحمام الجمهور راح يحكم. والليلة التوضيح تبعهم على الساعة 11 live الليلة، القرار النهائي مش الآن. هلا احنا بدنا نورجي الحمام، بس اذا ورجينا اول طير معناته ابو انس دخل التحدي. مزبوط؟ دخل التاريخ من وراه. مزبوط؟ دخل التحدي. بقول لك اشلح الملثم يا عمي. يا عمي موت. والله موت. اقسم بالله دا يتجمدوا. قبلت التحدي يا عمي ولا لا؟ يا عمي بسامحك، انسحب، احكي انسحب. شوف لي اياه على التعليقات، عندي بتطلعش التعليقات. اوه قول له الله يا رجال. علي الحلباوي، الله حيه الغالي الدكتور علي الحلباوي. فارس قبلت التحدي؟ القرار عندك. اول اشي قبلت التحدي؟ ابو انس قبلت التحدي؟ هون قبل التحدي. خاف، هرب ابو انس يا اخوان. والله يا عمي هرب ابو انس، هرب وانسحب من التحدي يا اخوان. هاي قدام الناس 350 زلمه. انا بعرف اللي بده يتحدى بده يكون قد التحدي. تخليني افتح live وافرز الحمام بعدين تنسحب يا عب. وين الرجال ولك وين الناس؟ كيف انسحبت يا ابو بدر؟ ابو بدر بطل ابو النار. ايش ايش؟ ابو النار ولا ابو شهاب ولا العقيد؟ فكرناك، ابو بدر، فكرناك معتز، فكرناك المختار، طلعت ابو بدر، طلعت ابو بدر. يا حيف يا حيف. افتح يا ابو ناس، انسحبت خلاص. ابلش جمهور، جمهور عمر ابو انس. هرب ابو انس. هاي بدها تم، بدي اعلن النتيجة قبل لا افتح على الحمام. ابو انس يا شباب ملك التحدي. لا حلباوي، حلباوي دكتور علي. ابو انس معك دقيقتين، بدي اعلن النتيجة انك خسرت قبل اصور الحمامات. ايش اعلن؟ اعلن يا ابو انس. سمهوري جهز لي الكأس يا محمد، جيب لي الكأس. جيب لك اياه من تحت. هاي الكأس يا اخوي، ايش الكأس؟ ها هاي الكأس جاهز، هاي الكأس جاهز، بدي احمل الكأس. هاي الكأس جاهز. طير طير. الكأس جاهز. مات هذا الطير قال لي كده. ها بده يحمل ابو انس. ايش بطل يعلق يا اخوان؟ شوفوا لي. طب ارجو تلفون. ابو انس بدي اعلن البطولة. اجا تلفون. هاي الكأس يا ابو انس، شو هاي الكأس؟ بدي احمله لفارس السمهوري. ايش ابو انس؟ انسحب ابو انس، انسحب. اعلن انسحابك يا زلمه. شوف لي على التعليقات، والله ما له ولا تعليق. جاء تلفون يا زلمه، جاء تلفون. رن لي عليه، رن لي عليه مكالمه، رن لي عليه مكالمه. رن يا عمي عشان ما يلومني انا حكي. انا زلمه ما الي لا بفارس ولا بابا انس. هات صاحبي وهات صاحبي. هيو مشغول. ها تحكي مع الشركه. اوه بلش ينسحب، بلش ينسحب. الانسحاب علني، الانسحاب علني. بلال ابو سن على راسي يا بلال السمهوري. والله شكلك راح تحمل الكأس اليوم، شكلك راح تحمل الكأس يا سمهوري. شكله راح يحمل الكأس فارس السمهوري. 400 دقيقة بدي اعرف الزلمة انسحب ما انسحبش. احنا مطلعين احلى حمامات. مشغول مشغول. رن على الشركة. ها مشغول. هيا ابو انس سمع للناس، رن لي عليه كمان مرة عشان ما ينوبني حكي انه انسحب. شباب هيو ها المشترك مشغول حاليا. ها. مكالمة أخرى. شكرا لاستخدام. ايش ابو انس؟ أبو قدام أنس. الجمهور انت 500 شيخ معك سامعينك. انسحبت ولا ابلش؟ رديت تلفون والله انسحبت. يعني ابلش ما انسحبت؟ الجمهور والله 500 زلمه بيقول هرب. يا زلمه قسما بالله رنوا علي 3 4 بيقولوا لي احنا بظهرك اليوم تسكير ملفات. يعني ما انسحب يا اخوان، ابو انس ما انسحب. هاي 500 زلمه على ال live بقولوا ابو معلم معلم رنوا علي اصحابي بقولوا لك تسكير ملفات اليوم. خلص يعني ما انسحبت وقبلت التحدي. لا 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 تسكير ملفات كلهم كلهم بقول لكم ابو انس اليوم اصحابه رنوا عليه بقول لك تسكير ملفات. تسكير ملفات الليله مع عمر ابو انس واصحابه. ابو انس انت نايم ولا صاحي اليوم؟ معلم نايم ولا صاحي يا ابو انس؟ صاحي صاحي انتوا نايمين. والله انت نايم ابو انس نايم. يلا طيب يلا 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 خش خش على الله. قبل التحدي وبدنا نبلش، والنتيجة بدها تكون اليوم على الحمامات الساعة 11 اعلان النتيجة. فارس السموري ولا ابو انس؟ خلص ارفع لي الكاس فارس، لسه ما الك كاس، بجوز تحمل تاخذ ميدالية فضية اليوم. اشوف الصورة هيك، عمر ابو انس قبل التحدي. اشوف الصورة لف، بدي اشوف هيك. طيب خلص قبل التحدي يا اخواننا نبلش. ارجع انس، انس اقعد اشوف. بدي امسح الكاميرا، بدي امسح الكاميرا. 450 زلمه على راسي، الله يسعد مساكم. بلش، هاي اول طرين. مبينة مبينة مبينة. روح. هاي أول طيرين فلتهم فارس السمهوري. هاي أول طيرين بفلتهم فارس السمهوري. تعرف شو مفلت؟ مطوق مبرمل، ها، ومطوق ممشمش. طبعا أنا لا تحكم اليوم، بدك تحكم اليوم المساء، بس هاي أول طيرين، ها، هايهم أول طيرين بفلتهم، واحد مبرمل وواحد ممشمش. يما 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 عليك يا سمهوري. لا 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 لا، ولك شو بتسوي قاعد؟ ولك شو بتسوي يا فارس؟ ولك شو بتعمل انت؟ بدك تجيبه بالحيط لابو انس؟ انت بدك تجيبه بالحيط؟ انت شايف شو اللي مطلعه؟ يا ويلي لو انه بس لحقتك بالنهار، يا ويلي لو لحقتك بالنهار. الكاميرا واضحة يا اخوان، شباب الكاميرا واضحة، الكاميرا واضحة. حبك ابيض يا شباب. مش عارف الكشاف هيك شو بيعمل. زيحة شوية لعندي، لعندي. ايوه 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 ايوه. يا ويلي عليك، روح يا سمهوري. 500 شيخ على راسي. اذا ايش؟ مش ضب على الاخر. اذا الوجه مش ضب على الاخر. مش 12. ودنا ب 12 دف، ركز، مش كركند. 12. طلعوا على الرفصة. هسه بننزلهم على الارض، هسه بننزلهم على الارض، هسه بننزلهم على الارض. 12 ريشة وجه دباني. امان الله ال 500 زلمة like للصفحة. ما عندي تعليقات نهائيا، ما عندي تعليقات. علق، خلي التعليقات تطلع، لانه الحظر كتير على الصفحة هاي. اذا هدول الطيرين مش سوبر بدناش نربي حمام. اذا مش سوبر مقصبات اثنين، كل اثنين اخوان، والله ما بتفرقهم عن بعض. انت اكتسحته اكتساح لابو انس. يا عمي انا بحزن عليه. انت اكتسحته اكتساح لعمر ابو انس. ولك انت جبته بالحيط، ولك انت جبته بالحيط على اللي مطلعه. انت جبته بالحيط خلص. ابو انس خسر التحدي، ابو انس خسر التحدي. على تحدي انه خسر التحدي يا زلمة. جمهور الليلة القرار النهائي بده يكون الساعة 11. انت تابع لي الحمامات الان واحضر الفيديو، والساعة 11 بدك تكون موجود على ال live. اذا العرق مش من اول منقاره، واذا ظل من جماله هذا المرقع الاصفر، بدي اخسر كل الحمام. يا ويلي. اذا ظل منه هذا الطير البلدي هاي الايام والدقن هاي، واليوم لما اوديه على المحل بدي اصوره فيديو لحاله هذا الطير. يا ويلي عليك، شو هذا يا فارس؟ هذول اثنين اخوان. شو هذا المرقع الاصفر؟ شو هذا المرقع الاصفر؟ اللهم صل على سيدنا محمد حتى يرضى نبينا محمد. قطش وجهه ضب قد ما بتحكي عنه. وكل عين شكل، كل عين شكل، والعشر نظام والقرود، والصفار ذهب، والطير ملك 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 ملك. تبارك الله، تبارك الرحمن. واللي بده يتحدى هاي الحارة من أدى. دير بالك، دير بالك، السحر يا اخوك بالله، دير بالك. يا ويلي عليك، شوف ببغى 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 مقفل يا اخوان هذا ببغى. تبارك الله يا اخوك. اللهم صل على النبي، اللهم بارك. على بيهم، بدي اطلع على جفنه وعينه من جوا هذا الطير. ما شاء الله. اذا الفيديو مش واضح بدي اسكر الحمات لبكرة اجي اصورهم. طلع. والله العظيم ما انا يعني واضح، بس مش عاجبني كثير. انا بالنسبة لي اذا مش واضح بدي اسكر على الحمامات لبكرة اجي اصورهم. واضح على الفيديو عندك يا محمد؟ احضر. ابو محمد جاي اليوم، بقول لك ابو انس ابو محمد جاي اليوم. جاييك، جاييك اليوم، جاييك، جاييك ابو انس اليوم، جاييك ابو محمد. هذول البواز بس بالزق. معك في مجال لاخر ال live تنسحب قدام الناس، في مجال، معك مجال تنسحب. اقطش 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 اقطش. هات يا اخوه. ولك شو هاد؟ ابويا مثل الشباب، واضح الفيديو، واضح الفيديو يا شباب. بالله تعلق. اثنين قطش يا اخوان، قرود. يما اثنين قطش. يما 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 على الوجه، اقطش على الاخر. اثنين بواز قطش. تبارك الله، تبارك الرحمن. اشي ما صار، اشي ما صار. صلاة النبي. تعال بالله عليكم، ما عجبني، بدي اروح اصورهم هسه فيديو ثاني. بالله عليكم الليلة الساعة 11 الكل يكون على ال live. لا بدنا نصورهم على 11 قدام الناس بالمحل. هاي كتب لك على الاضاءة الليلة الساعة أنا مش 11. عارف، في شي ناس بقول لك واضح، ناس بيقولوا لك واضح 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 واضح. العم حسام الشلوف بقول لك لا، مهند عم لا. حسام شلوف، مهند لا. القرار الليلة الساعة 11 بده يكون القرار النهائي. هسه اللي ما شاف الحمامات معه اليوم برضه شوفهم بالليل معاه بالليل ايوه ايوه ايوه، هيهم بينوا بينوا بينوا. خليك لاخر ال live، خليك لاخر ال live، خليك لاخر ال live وتفرج، اتفرج اتفرج معلم، خليك لليل اتفرج، معك مجال. هيني بطلع عليه قاعد بصور فيه. ما طبيعي اثنين اخوان دنا بدف هذولا، ما طبيعي اثنين دنا بدف. اللهم صل على سيدنا محمد. تبارك الله تبارك الرحمن. يا حبيبي عليك، يا حبيبي عليك. اللهم صل على سيدنا محمد. والله من اجمل ما سويت بالاردن هذا الطير. هذول اخوان خمسة، اليوم بدي انزل منهم ثلاث. بدي اوريك ابلق اسود اخوه لهذا، بدي اوريك ابلق اسود اخوه لهذا الطير. ايوه هيك اول مرة بحياتي بشوفك عارف تصور طير بيهم، اول مرة. اللهم صل على سيدنا محمد. طلع اخوانه، ببغى وجهه بعدين ببغى. طلع لي اخوه، تعال طلع لي اخوه. انا مسامعك عمر ابو انس، تعرف شو الحمامة ابو انس، تعرفش تعرفش. معك مجال تنسحب يا ابو انس. محمد يا زلمة تبارك الله. حاب تنسحب ولا بدك تكمل؟ حاب تنسحب ولا بتكمل؟ معك لاخر ال live عادي. بدي اوريك اثنين قراقطه. لا يا ابو انس، لما انا بقول لك نايم على خميره رد علي. لما بقول لك عندي اشي ولا نزلته والله ولا اشي. يما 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 على مساويد السود والقراقطه، يا ويلي على الاربع مساويد هدول السود والقراقطه. هذا الطير انا بكن له كل حب، كل احترام، كل محبة من جماله. ابلق اسود، مسود اسود محلق. طلع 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 طلع. مسود اسود صغير محلق. ما شاء الله تبارك الرحمن. صلاة النبي، بدي اياك بس صلاة تنتبه لي النبي، على عينه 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 عينه. صلاة النبي. عينه يا زلمة، يا سبحان اللي خلقه ما اجمل هالطير، ما يا شاء سبحان اللي الله. كونه ما اجمله وما اجمل كسمه. تعال في الوجوه القوية فعلا. تعال، اثنين اخوان هذول، ما عندي واحد فرداوي، كل اثنين اخوان. كل اثنين اخوان، كل اثنين اخوان، كل اثنين اخوان يا شباب، كل اثنين اخوان. اللهم صل على سيدنا وجه محمد. الضحوك، العرق الحلو، الجفن الاحمر. والله يا عمي قسم دهب العالمي. انسحب يا ابو انس، انسحب. حاب تنسحب انسحب، ما عندك مشكلة، مسامحة. شوف لي الشيخ شلي. ما عندك مشكلة. حمار ايش طبعا اخوان؟ خمري. خمري. يكون في دنار. فيش دنار. والخدين والقرفيلة. جنزر. هذول التنين الفردويات، تكلج الاحمر والشيخ شلي الاحمر. سوبر ديلوكس وقوي قوي قوي قوي. اللهم صل على سيدنا محمد. تبارك الله تبارك الله. والله هو حر، بده اللي بده يتحدى بده يقبل التحدي، اللي بده يتحدى بده يقبل التحدي. في مجال يبين لونه هذا الطير، كل المجال لف هيك ببين اكثر. في مجال يبين لونه كتفه. هيك بين، طلع الكتاف، طلع الكتاف. ما شاء الله ما شاء الله. شوف لي هذا اللي بحبك ابيض. ايش هذا حبك؟ ما شاء الله حبك ابيض. كل اثنين اخوان مع بعض، كل اثنين اخوان مسكرات. قفل هذا الطير حبكة ابيض. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. 400 زلمة بالله عليك like و share، والكل يكون اليوم الساعة 11، لانه كل واحد حضر هذا ال live بده يحكم، وبدنا نسجل بالورقة والقلم مين اللي فايز ومين الاكترية مع مين، فارس ولا بنس. والله عينه من احلى بلوج مرقت علي بلونها وجفنه من جوا. قوي قوي قوي. ابلق احمر، وايش الثاني؟ مطوق احمر. هذا الطير الله. فركز معاي للحمامات للاخر، والحكم بايدك. الطير. الحكم بايدك والقرار بايدك. شوف المطوق الاحمر الطوق عريض. ما شاء الله ما شاء الله. اصحى يا بنس اصحى، انت فكرني بالعاب. اصحى. ها. لابس king، رجليه king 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 king. بدي اوريك نمر احمر والله رجليه فوق ال10، فوق ال10 متر ولا 10 سم. 10 سم. 10 سم. king king. 10 سم. عين طلع بيضة. رجليه. وجه ضب. عين. ذنب دف. ذنب دف. ملك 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 ملك. ايش معه؟ طلع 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 رجليه منورت، طلع يا رجليه. اخوان king king. طلع رجليه يا رجل، انت نايم معك. معي والله معك من اجمل ما انت. طبيعي بالعالم بوجهه هذا الطير، وجهه طلع الطب اللي براسه، الله يبارك. ابو انس، ابو انس بحك براسه قاعد، شكله حاس حاله راح يخسر اليوم، حاس حاله راح يخسر اليوم. طنبولي ازرق حبك ايش؟ حبك ابيض. نحلل لهم فيديو ثاني ان شاء الله. ان شاء الله. شوف لي هذا، هذا مقفل. تعال تعال تعال، صلاة النبي ما اجمل وجهه الطير. اللهم صل على النبي، تبارك الله تبارك الله. هسا بالاخر بدي اورجيك الحمامات كاملات على الارض عشان تتصبب عليهم وتشوفهم. خليك على ابو ال live. بدر يا مسكين يا ابو انس، تعال، اثنين اخوان، هذا انو وهذا المفتش. صل على النبي. واحد موحم وواحد لا، بس هذا الطير عليه رجلين وعليه جسم وعليه لون وعليه كسم. بقول لك الدجانة اصحى اصحى يا بنس، اصحى مع صحصح الشعب فارس السمهوري. اصحى يا بنس، صحصح اصحى. الشعب كله. اصحى بعدين وحم. طلع الوحمة السوداء. طالع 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 بس طالع. هذا من اقوى المحايير هون، المطار مراجل زاجل. شباب الحكم مش الآن، الساعة 11 القرار النهائي اليوم الساعة 11. شفت الفيديو هذا؟ ما عجبني انا. ولا انا. لا لا، المحل بالمحل الساعة 11 فرنك. بدي أخليك الساعة 11 بخلي ابو انس يحكي. بتجيب لي معك كنافة وانت جاي. ايوه. تعال صلي على النبي. طبعا محير كتفه مبرمل، ها كمره اصفر. ما شاء الله تبارك. كتفه ابيض. ما مش مبين كتفه. كمره اصفر. مش مبين من الإضاءة. شوف لي هذا العمري. طلع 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 طلع. شوف لي هذا العمري. ضاوي ضوي ما شاء الله. هات هات، هاي اخوه الثاني. اصحى يا ابو انس، ابو انس كتف مبرمل، كمر اصفر. بالله عليك like و share، بالله عليك like و share، وكل واحد شاف الحمامات كاملات يحكم بنور الله ويحكي الحق. لا تصف لا مع فارس ولا مع ابو انس، انا ما الي دخل، انا برا الموضوع. التحدي بين ابو انس وبين فارس السمهوري. هسه ابو الساعة أنس 11. بصير يفوت من الايميلات وهمية ويصير يحكي الحمامات. لا بده يكون موجود معنا، بده يكون موجود، مش توقف لي كل شغيلتك على ال live اليوم. هذول كم واحد؟ اربع اخوان. اللهم صل على النبي، هذول مخاليف اخوان، هذا لونه بغير 30,000 لون. هذا بغير 30,000 لون بصير. ما شاء الله، ملك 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 ملك. ابو انس مش تدخل كل شغيلتك اليوم. شوف لي هذا الاصفر. صلاة النبي على الوجه، صلاة النبي، شوف صلاة لي هذا النبي. الاصفر. والله جبته تبارك لاجل البوريني. الله. كل ما باجي هون لازم اجيب له طير، بعدين ايش حلو فيه؟ خطين صفر نفس رقبته. اصحى يا ابو انس، انت ابو انس ضعيف. إذا ما عنديش تعليقات الله ينعن أختي. والله يا اخوان التعليقات ما هي طالعه، اللي بيسب علينا يسب علي تعليقات بعد يا ال live. شباب اعطونا تم. مش شايف ولا تعليق لابو انس، هرب كنه. تعال. اللهم صل على سيدنا محمد. عليه الطب اللي براسه، الطب اللي براسه هذا الطير. واضح واضح الفيديو. مسكر يا زلمة، مسكر مسكر. اصحى يا ابو انس اصحى، واحد فرداوي انا ما عندي يا حبيبي. ابو اسكندر على راسي، محمد مطر حبيب القلب. ياخذ لونه، لونه يبين ابو ايهم هذا الطير، لونه لونه. تبارك الله. لونه. تبارك الله، ما شاء الله على الذهب. انا بقدر اجي هون ما اجيبش البوريني، البوريني بقدر ما اجيبش. وينك يا بوريني؟ اخر اثنين زرق، اخر اثنين زرق اخوان. بعدين لبنيات والعين حمراء والجفن احمر والحبق اسود. تبارك الله. اول واحد. اللهم صل على سيدنا محمد. هلا ابو يوسف، ابو يوسف الغالي. من المانيا، تحياتي لك ابو يوسف. والله نسيت ارجع لك ابو يوسف، حقك علي، نسيتك والله. حبيب الشعب ابو يوسف، دير بالك يا ابو انس تدخل كل الموظفين وتقول لي كاني وماني. الحكم الجمهور المتابع. ضعيف ضعيف انت يا ابو انس، ضعيف. شوف لي اللون كيف مصدف كامل. هيك كامل. هيك، هيك لف لف كلك كلك هيك. والله برضه نفس الاشي. شوف اللون. الوان يعني يوم بالمحل بالمحل بالمحل، القرار النهائي بالمحل، القرار النهائي بده يكون بالمحل. اقول لك العين كبده، جفن احمر وعين صلاة النبي، واللون ابيض مبزر. حمامات ابطال. لا يا ابو انس، فوت معاي انا يا باطل. تعال تعال. اثنين اخوان، واحد بدنب، الوجه دباني. ها. اللهم صل على النبي. دباني بواز ذنب ابيض. هاي اول واحد. دباني بواز ذنب ابيض. اخوه الثاني سبحان الله ذنب ازرق. وهي اخوه ذنبه ازرق. طلع ما اجمله هذا الطير، طلع هذا الطير ما اجمله. جمال الدجان ابو موسى، الله حي ابو موسى، ابو موسى الوحش، ابو موسى الوحش، حبيب الشعب ابو موسى الغالي. تعال يا حزين، تعال يا مسكين يا ابو انس، تعال. والله حزين، والله حزين. شله هو طاير هذا الطير، رقبته بس بيضة وجهه. حزين حزين ابو انس، حزين. يلا. حزين وراح يخسر التحدي الليله، راح تخسر التحدي الليله. هيني بقول لك دير بالك تلعب بالنار. سيبك منه يا زلمه، ضعيف ضعيف هالقد حجمه يا اخوان. ها هذا الطير هيك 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 والله، هيك كله على بعض هيك حجمه. نور مقرفل احمر، عينه بيضة. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد، تبارك الله. ابو سامر على راسي، رامي الوحيدي حبيب القلب. تذكر النور الاسود اللي كان يجي الخشن، تعال، والوجه والراس. اللهم صل على سيدنا محمد. اذا في طير حاب ابيعه عرض الواقع بالايد، هذا الطير، هذا الوحيد والله حاب ابيعه هيك، اللي بده يشتري يمسكه بايده. قد ما احكي عنه مظلوم هذا الطير. انج ياسين على راسي يا انج ياسين. فلت مني النور الزرزور. خلص سيبه سيبه الفلت عادي، بالمحل كله بده يتصور، كله بالمحل بده يتصور. تعي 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 تعي. هي هيك الحمامات كاملات طبعا، هدول الحمامات هيك كاملات يا شباب. ماشي، احضر الفيديو، وبالمحل راح يكون لهم كمان فيديو live الساعة 11 live. النتيجة النهائية راح تكون بين فارس السمهوري وابو انس الساعة 11. اللهم صل على سيدنا محمد. شوية محايير أمانة الله، آية من الجمال، محايير آية من الجمال. مساويد صفر ومراجيع صفر. طلع المسود الأصفر، مرقع أصفر، ملك بواز، قطش اثنين حلس. طلع لي المساويد السود، طلع لي على المساويد السود ومساويد القراقطة. يا حبيبي يا حبيبي، هدول مصباح علاء الدين ما بيطلع لك اياهم، مصباح علاء الدين ما بيطلع هدول التنين. والله نايم ابو انس، خليك نايم ابو انس. تعليقات سيئة كتير هون، فيش تعليقات. طلع ما شاء الله على المحيرات، ما شاء الله على المحيرات. كلهم يحكوا لك نخب نخب نخب، الله يبارك. مين اللي طلع ابو بدر؟ انا ولا ابو انس؟ ايش؟ مين اللي طلع ابو بدر؟ لسه يا اخوي النتيجة الساعة 11. انا بحب التصوير على الضوء عشان المتابع يشوف ويعرف ويحكم بعينه. المتابع بده يحكم، بده يشوف على الإضاءة. شباب ان شاء الله اليوم الساعة 11 خلي عينك على الصفحة وعلى ال live الساعة 11 بإذن الله، القرار النهائي والتحدي والكأس المشربية لأبو أنس ولا لفارس. الله يعطيكم العافية والسلام عليكم. خليك جوا ببينوا اكثر، خليك. يلا حبسهم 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 على الضوء، طلع لي عليهم على الضوء بس. كش حبس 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 حبس. مش راح يحبسوا هلا يا عمي الا اذا عشناهم. شباب الوقت تأخر، خلينا احبسها يلا بس دقيقة، طولوا بالكم ثواني ثواني. حمزة الخطيب على راسي يا حمزة. يلا حبيب ابو موسى جمال الدجاني على راسي يا جمال، حبيب القلب، حبيب الشعب ابو موسى. ابو سامر حما على راسي. الليلة القرار بده يكون الساعة 11 يا شباب، الليلة الساعة 11. لما انا بعرفش يعني اعذر عمر ابو انس ما بيعرف. تعال. لا يا ابو انس، لا يا زعيم، لا يا كبير، صور يا حاج انت بعد صور. طلع ما شاء الله، طلع ما شاء الله هال king، طلع هال king ملك ملك. مرقع الاصفر، طلع المحير، قراقة التنين، نور المقرفل، طلع الدباني، طلع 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 طلع. ارجع نام ابو انس، ارجع نام. اللهم صل على النبي. علي الحلباوي الليلة بدي الكل على الساعة 11 يا شباب، الساعة 11 الكل يكون موجود. عشان انا حكيت عن طير الليلة. والله هون التصوير اوضح، هون التصوير اوضح هون هيك. هذا الطير يا اخوان قلت لك بدي اياه يبين على الواقع يا اخوان، مادح نفسه كذاب. هذا الطير بالزق بنشوفه. اللهم صل على سيدنا محمد. مقفل اخوانه اربعة، اخوانه قديش يا بيهم؟ اربعة، وفي اثنين سود واثنين قراقطة، اثنين سود واثنين قراقطة على الكتالوج. انا قلت لك هذا وهذا بدي اياهم يبينوا. الابلق الاسود هذا الصغير والمسود انا مش من قريب. وقف ها، وقف ها، صور لي اياهم هذول الاثنين هيك. ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا دقيقة، دقيقة بس. محمد. اللهم بارك، اللهم بارك. واحد، قرب على عينه. اثنين، ثلاثة. كل الحكي هذا اللي بنحكيه بالمحل، بالمحل الجد، بالمحل. سامحه سامحه العمر ابو انس. سامحته سامحته. بعرفش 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 ما بعرف. اللهم صل على سيدنا محمد. يا اخوان مقفل، ولا عشان انا بحب المراجيع الصور يا اخوان، قد ما احكي عنه والله ما بعطيه حقه يا اخوان. والله بنحب هذا الطير لدرجة بخطف القلب، والله بخطف القلب. ما شاء الله عليه، ملك والله، ملك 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 ملك. صلاة النبي. صورنا المسود الاسود، صورنا هذول المحير الاثنين الاخوان. طلع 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 المحير، ما اجمله. خلي ايش بنفسك والله ما بخلي، ما اجمله. اقسم بالله محايير اثنين بهزوا الوطن العربي، بهزوا الوطن العربي. محايير اثنين، اشي ما صار. الله يبارك. وقف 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 وقف. الحبك، الوجه، الجسم، الكسر. جنب بعض. طلع هي واحد وهي واحد. طلع هاد، تبارك الله. انت معلم قبلت التحدي، واللي قبل التحدي واللي بده يتحدى بده يكون قد التحدي. اليوم قسما بالله اذا ما اجيت لافتح live واعلن انسحابك قدام كل الناس، هيني حكيت لك. لا يا حزين، اليوم ما اجيت والله لافتح live واعلن انسحابك. لا يا حزين يا ابو انس، اصحى. الحبك ابيض وواحد محير. اي واحد. ايوه هيني حكيت لك، هذول المحير التنين. هيني حكيت لك. طلع ولك جايب لك ابلق مشمشي محير، ومطوق محير، ابلق ومطوق. مش بس سوريا اليوم ما بنشوفهم قاعدين. شوف شوف الوجوه، هو الحزين. شوف الوجوه. معك مجال تنسحب يا ابو انس لحد الان. بدك تنسحب انسحب، انت حر. صورته؟ بدك تنسحب انسحب، طلع عرقه يا زلمة. هذا وهذا بس ابو حبك والثاني. فيديو واضح ولا مش واضح؟ يعني منيح منيح، بس ال live راح يكون بالمحل، والقرار النهائي بالمحل. القرار بالمحل. الله يعطيكم العافية، بنشوفكم اليوم، بنشوفكم اليوم الساعة 11 بإذن الله. خلي عينك على الصفحة، وأهلا وسهلا بالجميع، والسلام.